تفضل حاج، عرف نفسك، عرف نفسك. ازيك يا احمد فراج؟ قاعد مجلس اداره شركه ايديال وساكن في مدينه نصر. قول عندك شعر ايه حاج؟ الشعر اتفضل. الشعر بنرسي بيه الاوضاع الموجوده، بنقول محنه ودعت واخرى اغارت، دك من عصفها البناء المشيد، والمناحات في الديار تعالت، ولها كادت الرواسي تميد، سحقتنا رحى الظالمين سحقا، والرزايا والحادثات السود، نصف حزبهم كوف بغايا منتنات، ونصفهن لحود، ما قيمة الإنسان إن صار عبدا، يمتتي زهره شقي مريد، إذا الإنسان صار بالهون يغدي، فهو في شرعنا الحمار البليد. يا بني قومي أقول وقلبي في زوايا الآلام جرح عميق، حينما بدلتم الجهاد قولا ذل ساداتكم وذل المسيد. أيها الدين أنت قائدنا للنصر، دائما لو حالفتك الجنود، غير أن لما تركناك زقنا كل مر وخالفتنا الصعود، لو أقمناك بيننا لانتصرنا ولا ما داسنا بالأقدام اليهود. شكرا شكرا.